السلام عليكم. رجعنا تاني في الفيديو الرابع من سلسله تعلم البرمجه للمبتدئين. النهارده هنتكلم عن حاجه مهمه جدا وهي الجمل الشرطيه كونديشنال. ازاي نقدر نتحكم في سير البرنامج بناء على شروط معينه. الموضوع شيق ومهم جدا لاي مبرمج. ما تنسوش تشوفوا الفيديوهات اللي فاتت لو ما شفتهاش، ويلا بينا نبدا. وفي نهايه الفيديو هقول لكم على طريقه ذكيه بتستخدمها الجمل الشرطيه في البرامج الكبيره. ما تفوتوش المعلومه دي. ايه هي الجمل الشرطيه؟ الجمل الشرطيه هي ببساطه وسيله تخلي الكمبيوتر ياخد قرارات بناء على شروط احنا بنحددها. زي ما انت بتقرر تلبس جاكيت لو الجو برد او ما بتلبسش لو الجو حر، الكمبيوتر كمان بياخد قرارات بنفس الفكره دي. تخيل انك بتلعب لعبه، لو جمعت عدد معين من النقاط بتروح للمرحله اللي بعدها. نفس المبدا ده هو اللي بنستخدمه في البرمجه، وده اللي بتعمله الجمل الشرطيه. فكر معايا ايه المواقف اللي ممكن نحتاج فيها نستخدم جمل شرطيه في برنامج. لو عندك فكره اكتبها في الكومنتات. ازاي الجمل الشرطيه بتشتغل؟ الجمل الشرطيه بتشتغل كده: بنكتب شرط معين، ولو الشرط ده اتحقق الكمبيوتر بينفذ التعليمات اللي بنقول له عليها، ولو الشرط ما اتحققش بيعمل حاجه تانية. مثال عملي: خلينا نقول ان عندنا برنامج هيشوف اذا كان المستخدم اكبر من سن 18 سنه ولا لا. لو المستخدم اكبر من 18 سنه هيقدر يدخل، لو اقل من 18 سنه مش هيقدر يدخل. الكود بيبدا بتحديد المتغير ايدج وقيمته بتساوي 20. يعني احنا بنفترض ان عمر الشخص 20 سنه. بعد كده بنستخدم شرط اف عشان نتحقق اذا كان العمر اكبر من او يساوي 18. لو الشرط صحيح، العمر اكبر من او يساوي 18، الكود هيطبع الجمله دي ويلكم يو كان انتر. لو الشرط مش صحيح، العمر اقل من 18، الكود هيطبع الجمله دي سوري يو ار تو يونج. انواع الجمل الشرطيه في البرمجه عندنا اكتر من نوع للجمل الشرطيه. خلينا نشوف اهمهم. اف ستيتمنت دي ابسط جمله شرطيه، لو الشرط اتحقق بينفذ الامر. else ستيتمنت لو الشرط ما اتحققش بينفذ حاجه تانية. else if ستيتمنت او elif بنستخدمها لما يكون عندنا اكتر من شرط وعايزين نتحقق منهم واحد ورا التاني. مثال عملي: هنعمل متغير ونحط فيه 30. هنا بنحدد درجه الحراره على انها 30. لو درجه الحراره اكبر من 30 الكمبيوتر هيطبع الجو حر. لو درجه الحراره اقل من 20 الكمبيوتر هيطبع الجو برد. لو ولا الشرط الاولاني ولا التاني اتحققوا الكمبيوتر هيطبع الجو معتدل، يعني الجو مش حر ولا برد، في النص. الجمل الشرطيه مثل if و else هي طريقه تخلي الكمبيوتر ياخد قرارات بناء على المعلومات اللي بنقدمها له، زي العمر او درجه الحراره. لو الشرط اتحقق الكمبيوتر بينفذ حاجه معينه، لو ما اتحققش بينفذ حاجه تانية. وبالاسلوب ده تقدر تبسط الاكواد وتخليها واضحه وسهله للمبتدئين. استخدام الجمل الشرطيه في الحياه الواقعيه. خلينا ندي امثله من الحياه الواقعيه لتخيل الجمل الشرطيه في حياتنا. لو هتروح الجيم، لو عندك وقت فاضي هتروح، لو مشغول مش هتروح. اختيار الملابس: لو الجو برد هتلبس جاكيت، لو حر مش هتلبسه. مقارنه بين الجمل الشرطيه في البرمجه والقرارات اليوميه. زي ما بنعمل قرارات يوميه بناء على ظروف معينه، الكمبيوتر بياخد نفس القرارات باستخدام الجمل الشرطيه. يعني البرمجه قريبه جدا من تفكيرنا اليومي. ايه القرار اليومي اللي انت بتاخده بناء على ظروف معينه؟ فكر في مثال من حياتك وشاركه معانا في الكومنتات. الجمل الشرطيه المركبه: ممكن يكون عندنا اكتر من شرط يتحقق في نفس الوقت. في الحاله دي بنستخدم الجمل الشرطيه المركبه، زي اننا نتاكد من حاجتين مع بعض. مثال عملي: لو الجو برد ومعاك فلوس تقدر تشتري جاكيت، لو ما تحققش الحاجتين دول مش هتقدر تشتري جاكيت، وهكذا. نصائح مهمه في التعامل مع الجمل الشرطيه: اتاكد انك بتكتب الشروط بوضوح وبدون تعقيد. استخدم else دايما عشان تتاكد ان البرنامج عنده بديل لو الشرط ما اتحققش. لو عندك اكتر من شرط فكر في استخدام elif بدل if منفصله. معلومه اضافيه: في البرامج الكبيره بنستخدم الجمل الشرطيه بكثافه عشان نقدر نتحكم في سير البرنامج بناء على مدخلات المستخدم او البيانات بطريقه دقيقه. في الفيديو الجاي هنتكلم عن موضوع مشوق جدا وهو الحلقات التكراريه لوبس. هنشوف ازاي الكمبيوتر ممكن يكرر نفس المهمه بدون ما نكتب الكود كل مره. هتستمتعوا جدا بالموضوع ده، فما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان تشوفوا الفيديو اول ما ينزل. ده كان الفيديو الرابع عن الجمل الشرطيه. اتمنى تكونوا فهمتوا فكره الشروط وازاي نقدر نتحكم في سير البرنامج بناء على شروط معينه. لو عندك اي اسئله سيبها في الكومنتات وانا دايما موجود ان شاء الله. شكرا ليكم واشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.